بهت قلوب الناس وماتت فينا النخوة، ونسينا حنايا اليوم باللي العرب الكل خاوة، رجعنا متفرقين jamais متفقين، هذه هي الصفات تاع العباد المنافقين. نبداو ب l'affaire اللي بين سوريا وبين لبنان، شكون اللي قتل الحريري خوتك ولا الامريكان؟ ما نكذبوش ونغطيو الشمس بالغربال، l'affaire هي مخدومة يا اخي كلشي باين clair. اليهود راس الفتنة ماذا بيهم الدم يسيل، ماذا بيهم يشوفونا تحت رجلين اسرائيل، نجري ونبكي ورا السلم والسلام، des discours غير كذب يهفوا فينا بالكلام، خايفين يديروا موقف وقفة تاع رجال يقولوا لا ل l'ONU يا حقوق الانسان. في العراق خوتنا يموتوا كل يوم ب les centaines، نص يقتلوا في بعضهم ونص قتلوا الامريكان. demandاو démocratie قالوا صدام ديكتاتور، روحوا شوفوا الديمقراطية تاع بوش وطوني بلير. في سجن ابو غريب كل انواع التعذيب، وعلى صدام شنقوها غير نهار العيد. سبوا الرسول شوهوا الإسلام دمروا العراق مازالوا فلسطين. سبوا الرسول وحنا هنا ساكتين، شوهوا الإسلام وحنا هنا ساكتين، دمروا العراق وحنا هنا ساكتين، مازالوا فلسطين والحكام تاعنا خايفين. تلاقاو الزعماء في قمة عربية bien sûr كيما العادة تحت الرعاية الأمريكية، شكون اللي présent وشكون اللي كان absent، ديما نفس الحكاية toujours la même chanson. القمة تاع 20 يغابوا منها 8 puisque mister بوش كل واحد بعث له برية. اسمع حسني مبارك غير اقعد احكم دارك، نعيط للملك عبد الله وزيد خبر جارك، خلي البير بغطاه ما كلاه الروح بعيدة، روح سقسي القذافي وش اللي داروا نهار العيد. نرجعوا المفيد وقضية فلسطين، déjà فتح وحماس بيناتهم مش متفاهمين، جايين يفكوا الحصار على قطاع غزة كون خلاو الشعوب ام c'est bon داروا غزوة. العراق قوم شتت ولا غير ميليشيات، لبنان بلا رئيس من نوفمبر 2007، السودان ومازال مع أزمة دارفور، قضية الصحراء الغربية في يد الشيكور. شكون اللي رايح يهدر منكم انتوما les arabes يشرعوا له في لاهاي باسم يدعم في الارهاب؟ مالاش عندكم الحق تبيعوا الغاز والبترول، ما تحكيوش في السياسة حتى يقول ال monopole. انا هو الشيكور كيما نقول انتوما ديروا، sinon ما تفراش ولسانكم راح يطيروا. سبوا الرسول شوهوا الاسلام دمروا العراق مازالوا فلسطين. سبوا الرسول وحنا هنا ساكتين، شوهوا الاسلام وحنا هنا ساكتين، دمروا العراق وحنا هنا ساكتين، مازالوا فلسطين والحكام تاعنا خايفين. نحكيو على العلاقات العربية، نبداو بجيراننا وقضية الصحراء الغربية. سي محمد six قال لهم تابعة للمروك، كلش كلي ورثها لك امك ولا ابوك. ما نحكيوش على المشاكل اللي صايرين على الحدود، العرب بين بعضاهم ام c'est pire على اليهود. نرجعوا للمشاكل اللي بين سوريا والسعودية على جال ازمة لبنان والضغوطات المصرية. حسني مبارك زعما fort زعما كبير وزعما الشيخ، هو جاب ساركوزي يزني جهرا في شرم الشيخ. شيخ سي القذافي وبقى دير في ال clown، بصح واحد ما يلومك دير les discours وانت مسطول. مخلصوا المؤتمرات مخرجوا بقرارات، نعرف في صالح الشعوب ولا كل مؤامرات. ما حلوش مشاكلنا جايين يحلوا تاع الناس، ما كذبش اللي قال حكام العرب تاع business. حتى احنا ما يهموناش يهمونا غير الشعوب، هما يقتلوا بعضاهم ديروا même حروب. في la fin ندعي دعوة نختم بيها الكلام، ان شاء الله ربي ينصرنا وينصر الاسلام. يسقط الاحتلال الاسرائيلي، يسقط الاحتلال الاسرائيلي، يسقط قتلة الاطفال، يسقط يسقط الاحتلال الاسرائيلي. سبوا الرسول شوهوا الاسلام دمروا العراق مازالوا فلسطين. سبوا الرسول وحنا هنا ساكتين، شوهوا الاسلام وحنا هنا ساكتين، دمروا العراق وحنا هنا ساكتين، مازالوا فلسطين والحكام تاعنا خايفين.